أصبحت في الفترة الأخيرة زيادة كبيرة في معدلات السمنة بسبب كثرة الأكلات السريعة وقلة الحركة، فيلتجئ الكثير من الناس إلى عمل حمية غذائية وتمارين رياضية من أجل إنقاص الوزن وحرق الدهون المتراكمة. لكن هل سألت نفسك يوما أين تذهب الدهون عند إنقاص الوزن؟ مرحبا بكم متابعينا في فيديو جديد. سنتعرف معكم أين تذهب الدهون المتراكمة عند إنقاص الوزن. عند طرح هذا السؤال على عدد كبير من الناس سيقول الأغلب أن الدهون تتحول إلى طاقة، ويقول البعض منهم أنها تتحول إلى عضلات عند التمرين، وهذا الاعتقاد خاطئ. الجواب الصحيح أن مصير الدهون ينقسم إلى قسمين، حيث تتحول الكمية الأكبر إلى ثاني أكسيد الكربون، وهي تمثل 85% من نسبة الدهون المتراكمة، وتخرج من الرئة عن طريق التنفس إلى الهواء الخارجي. أما الجزء المتبقي من الدهون عبارة عن ماء يخرج من جسم الإنسان عن طريق التعرق والبول والدموع، وهو يمثل نسبة 15% فقط من نسبة الدهون الكلية. فإذا خسرت 10 كيلوغرام من الدهون المتراكمة فإن حوالي 8 كيلوات ونصف سوف تخرج عن طريق التنفس إلى الهواء الخارجي. أما المتبقي والذي يبلغ حوالي 1.5 كيلوغرام سيتحول إلى ماء ويخرج عن طريق التعرق والتبول، مما يعني أن الكمية الأكبر من الدهون التي يحرقها الإنسان تغادر جسمه عن طريق الرئة وليس كما شاع سابقا. أخبرنا في التعليقات ما رأيكم بالفيديو، وإذا عجبكم الفيديو تضغط على زر اللايك والاشتراك في القناة، وإذا كان لديكم أي سؤال اكتبه لنا في التعليقات ليتم الإجابة عنه بفيديو مفصل.